البنات الزوينات، انا دابا في عين المكان عند كليك فود طاب. Normalement هنا فين كانت كليك فود المرة الاولى، المحل ديال كليك فود راه ولا تما، يعني اي حاجة خضراء تما غتاخذوها، اي حاجة طيبة غادي تاخذوها هنا. Donc هما موجدين وهذا هو المحل. ندخل محد شويه، الدنيا خاويه. الله يبارك فيك شيماء، صاحبتي شيماء. Donc المحل هو هذا، تبارك الله وصلى على النبي، غزال، فيه ديك la touche marocaine كيحمق. ما نقول لكمش، عرفتي ريحه الدغميره، غير دخلت ريحه الدغميره، ريحه الدغميره واعرة. شميتها شيماء؟ ريحه العراسات. Donc هذا هو المحل. شوفوا لي هاد الكليسه شحال كتحمق. بعدا غادي نجي ناخذ فيها دابا تصويره ما حد الدنيا خاويه. Et voilà، وهنايا فين كاين les menus، كتختاروا اي حاجة بغيتو. وهنا قلت لكم البنات، هنا les menus كاملين، غنحاول انني نقرب لكم، d'accord. هنا بالنسبه لل concept ديال كليك فود طاب، c'est self service. كتجي كتاخدي، تختاري شنو بغيتي، كتاخدي المنيو ديالك. Les desserts مصوبين بجوده عاليه، احسن ما كاين الشوكولا. صافي، كتاخدي المسائل ديالك وكتجي وكتجلسي هنايا، او لا بغيتي ديه معاك à emporter، لك الاختيار. شوفوا لي الزاز، شوفوا الزاز، تفركيس اختي، تفركيس تفركيس. انا كيحسب ليا راه جاية معطلة ساعه، الحمد لله جيت في الوقت. الناس تبارك الله كيتسناو، كلشي كيتسنى مريم تجي. اجي انا وياكم نذوقوا الميكله الزوينة ديال كليك فود طاب. اول حاجه، كليك فود طاب مازال ما طلقوش البيع. Une fois يطلقوا البيع غادي نقولها لكم. كانوا الناس ما شاء الله. المهم كاينه بعض الامور ما عنديش الحق ان نهضر فيها، مريم بركاتي اللي خصها تهضر فيها. فالحاجه الوحيدة اللي غنقول الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. وصافي، هادشي اللي غادي نقدر نقول. وغنقول لمريم انا معاك، الله يسهل عليك، انتي مراة قوية وشجاعة وتبارك الله كتخدمي بجدية وكتبغي تعطي الناس احسن ما عندك. فالله يسهل عليك وربي غادي يسهل عليك ان شاء الله. وكليك فود طاب غنشوفوها الفوق الفوق كيف ما شفنا كليك فود العاديه. فاليوم الناس كانوا، فقلت لكم كانوا الناس تبارك الله، والناس ذاقوا gratuitement، ذاقوا الميكله الزوينة ديال كليك فود طاب. كيف ما انا جيت باش نذوق انا وياكم، bien sûr ما جبتش من كلشي لان بزاف الحوايج ما بقاوش هنا، كلشي كلا تبارك الله وصل على النبي. داكشي اللي لقيته هو اللي خديته. خديت واحد الحاجة اللي كنحماق عليها اللي هو الدجاج بالدغميره، وفايت ليا كنت طيبت انا وياكم في يوتيوب الدجاج بالدغميره ديال كليك فود. كليك فود الدجاج كيجي مصاوب مغسول ناضي مشرمل، غير جبديه وديريه في الطنجره وديري ليه بصيله وها هو الدجاج بالدغميره عندك. Mais عند كليك فود طاب اللي شداتها العكز وما بغاتش تاخذ دجاج خضر باش طيبو، تمشي عند كليك فود طاب. الا بغاتش تاخذو من كليك فود تمشي عند كليك فود طاب، الدجاج بالدغميره واجد ناضي. شوفوا ليا واحد الريحه، انا جاية في الطوموبيل ما نقول لكمش، ريحه خطيرة بمعنى الكلمه. دجاج بالدغميره. Donc خديت دجاج بالدغميره، خديت جوج، يلاه يقدني معاهم. ملي كتاخدي الدجاج بالدغميره كيعطوك خبيز معاه، حيت حنا اختي المغاربة معروفين بالتغميسه. خديت ال paupiètes تيكونوا معمرين بصوص ديال الشامبينيون، انا غنقلب الكاميرا باش نوريكم. وهنا كاينين les salades كيجيو بحال هكذا. خديت salade pesto وهذه salade fumée، هذه بيستو، هذه بيستو وهذه fumée. وكانوا bien sûr les desserts اللي كي قلت لكم مصوبين باحسن ما كاين في la qualité ديال الشوكولا، شحال من حاجه. المهم هادشي غنقلب الكاميرا غادي نوريكم شنو عندي هنايا. هنا عندي هادي tarte كنافه pistache، وهادي كنافه، هادو des gaufres بكنافه pistache. انا نقلب الكاميرا بلاتي نهزوها، غادي نجيبها هنا، voilà باش نقدر نقسم. يا بسم الله. شوفوا لي هاد المنظر الجميل، شوفوا لي هادشي ندور لكم. شوف شوف بزاف عليا هادي باش نديرها كلها فمي. يا بسم الله، يا بسم الله، بسم الله. واو، شوفوا ليا عامرين بالكفته من الداخل، vermicelle. ناري ما يمكنش. شوفوا la sauce ديالها champignons، واعر. دوقي مريم. بنتي حدايا كندوقها، واعرين. الله يعطيهم الصحه، الله يعطيهم الصحه، الله يعطيهم الصحه. والله العظيم الا هذا ال concept جديد ديال Click Food Tab، شوف ماشي حتى انا كنعرف مريم تنقول هادشي، concept زوين وغتسهل على الناس وغتسهل حتى على الموظفات، وماشي غير الموظفات، حتى المراة اللي جالسة في الدار من حقها انها واحد النهار تفيق وما باغياش طيب. قلت لكم ماشي غير المراة اللي خدامه اللي عندها الحق تستافد من هذا ال concept، حتى المراة اللي جالسة في الدار حتى هي من حقها شي نهار تفيق الصباح عيانه ما فيهاش اللي طيب، تخرج وتبرع راسها. غير هو الحاجة الوحيدة اللي غنقدر انا شخصيا نضمن لك هو انك غتاكلي ميكله ديال الدار. Click Food Tab باش معروفين وباش كيمتازوا بالميكله ديال الدار، كتاكلي كانك انت اللي مطيبه هذاك الشيء في دارك. البنه ما عندي ما نقول. Les desserts كاين بزاف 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 ديال les desserts. المهم انا خديت غير هادو نوريكم. Tarte هادي كنافه pistache، وهادو des gaufres بالكنافه وال pistache. كاين les brownies، كاين بزاف بزاف ديال الانواع ديال les desserts. فهادشي اللي نبغي نقول مريم الله يسهل عليك و félicitations على البحث. انا باش كنعرف الدجاج يكون طايب على حقه وطريقه من الصدر، الصدر تنبغي نقيسو نلقاه كالزبده، تنبغيش الصدر يكون هكا شاد. شوف واعر. ندوزو دابا نشوفو paupiette. دابا غندوزو ال fumé. ناري ما يمكنش شحال بنينه هاد ال salade، خطيرة هادي. شنو فيها؟ كاين عندنا البروكولي، البيض مسلوق، الدجاج اللي منكه بالنكهه ديال ال fumé، كاين عندنا هنا شوية ديال les pâtes، الخس، فليفله، فروماج، وهذه la sauce ديالها. Et voilà، وغادي نديرو بحال هكذا. وغادي نديرو لها حتى هي نفس الشيء. عرفتي شنو اللي عجبني انا في هاد les salades؟ كاين حتى الزيتون، ما شفتوش. شوفوا لي الزيتون، والله العظيم الا غادي تعتق الناس، غتحسي براسك كتاكلي salade ديال الدار. شوفي ندوق، بسم الله. نتوما طرفات ديال الدجاج مع فليفله رائعة واعرة. انا غير هادي بركة عليا، هادي صافي تغديت، الله يجعل البركة كاملة مكموله، فيها البروتيين، فيها الخضرة، فيها النشويات، فيها كلشي واعرة، يعني زوينة حتى الناس اللي تيديروا حمية. ندوزو دابا الدجاج بالدغميره. اللي ما يمكنش المغاربة ما كيحماقوش عليه. شوفوا لي الدجاج بالدغميره كيفاش داير، شوفوا لي الدغميره، شوفوا التعليكه، شوفوا لي القشيوشات. هذا هنا طريف ديال الصدر حامض مصير، مهم طايب على حقه وطريقه. حتى الناس اللي بغاو ياخذوا الدجاج بالدغميره خضر راه تيكون عند كليك فود بالدغميره ديالو، تانا بالعطريه ديالو مشرمل ناضي. كي قلت لك جيبيه ديري غير في الطنجره، زيدي عليه بصيله وخليه يطيب، حيدي الدجاج منين يطيب دخليه يتحمر وعسلي ديك الدغميره ديالك وها هي عندك واجده. شوفوا لي الدجاج بالدغميره، شوف رائع. يلا على بركة الله. اول حاجة غادي نبداو بها، غادي نبداو ب salade pesto. هنا كيجيو طريفات ديال الدجاج اللي منكين بالبيستو وكتمشي معاهم هذه sauce pesto ديالهم. غادي ندير بحال هكذا، ياك بقاو معايا، وغادي ندير بحال هكذا. وغادي ندير قداش كنت غادي نديرها. ونحرك مزيان. وها السلطة ديالي واجدة مع طريفات ديال الدجاج. يا سلام يا سلام، شوفوا ليا، شوفوا غادي ندوق. بسم الله. اختي دابا ندوزو ندوقو. شوفوا انا كنصور معكم بلا زواق بلا والو، والله العظيم من عند الباب دخلت الكوزينة نصور معكم. ندير هذه اللي قصت الفرشيطه. شوفوا لي الدغميره، شوف بصيرة كيما السلا. شوفوا لي الدجاج كي طايب. شوفوا لي اختي بلاتي، شوفي بسم الله.